يا ستو، عليك الله ادينا يا اخي الزمن يا اخي. السلام عليكم. عليكم السلام. اديني قهوتي لو سمحتي، سكر خفيف. متذكراني انت صح؟ اكيد. استاذ ايمان، اكتر واحدة مهذبة عندنا هنا في الداخليه، خلي بالك جبنتك عليه. شفت كيف؟ شكرا، انا بدفع براي. جنس احراجكم، انت اللي بتدفع للناس، ما تدفع عليك. فضيحة. صحيح يا ايمان، انت مش استاذه؟ مش بيدوكم سكن؟ بجيبك الداخلية دي شنو هني؟ لا، السكن سكن المعلمات بعيد شديد، الداخلية قريبة هندي، من هنا للمدرسة كلها 5 دقايق، وبمشي برجليني، ولا تلتلة مواصلات ولا بشتنة، ما بقدر عليها. انت يا استاذ ايمان، ما تشوفوا لي معاكم شغل؟ في قالوا التعليم ده قروشه سمحه يعني. انت يا ابو علي، وامبارح نسرين دي جات داخله متاخرة شديد، جات داخله الساعة 2 صباحا. قانون الداخلية واضح، من الساعة 9 ما في زول بيجي خاشي، دخلت بوين؟ سر يا بوليس. لا، هي جات متاخرة يعني بالليل، ودخلت كيف دي؟ بتكون دخلت زي النسمه السمحة. طبعا انا لا يمكن اقبل حاجة زي دي يعني طبعا، فان شاء الله انا حشوف الكلام ده مع المشرفة، وان شاء الله الموضوع زي ده طبعا بالنسبة لي مرفوض يعني. دنيا خريف والغمت رزاز. ارجو انك انت فعلا ما يكون عندك دخل بالموضوع ده، لانه ده شيء حرام وشيء حسابه عند ربنا عظيم.